كان في فيلم زمان، كفيلم كرتوني، كان للناس الاقزام اللي هي بقى ايه بتعيش على الجبل وبيبقى ده بيتهم، اللي وراه ده كهف ممكن تدخله، وده اكيد بنينه يعني الناس كانوا بيخبوا فيه مخزن او مش يعني ما تعرفش هو ايه، هو عباره عن ايه من جوه. بصوا عامل ازاي، تحس ان هو جبل لكن هو مش جبل، ده جوه ده فيه تلج يا جماعه، ده المكان متجمد يا جماعه. طب ده ايه، ده عباره عن، طب يا لهوي ده بيطلع منه تلج، تلاجه دي. طب ممكن دي تبقى تلاجه والله، يعني ممكن دي تبقى تلاجه بتاعت زمان، اقسم بالله التلج بيطلع منها مش عارف ايه ده، بيطلع منها بروده غير طبيعيه. وبص من بره الموضوع عادي جدا، في خرم اهو، حتى الخرم يعني حتى الخرم فيه تلج والله العظيم، وحياة ربنا ايديا هنا متلجه، سبحان الله ايه ده. وهنا الجو حلو جدا، بس اللي طالع الهواء اللي طالع هنا برد غريب. معرفش بقى دي فكرة تلاجة ولا ايه. احنا لازم نعرف فكرة التلاجة دي يا جماعة احنا لازم نعرف فكرة التلاجة دي عشان نوفر في الطاقة.